احنا اليوم في حفل اطلاق سلسلة اوبو اف 11 اللي غادي يكونوا فيها جوج ديال الهواتف اوبو اف 11 برو و اوبو اف 11 العادي. فاللي كتميز به هاد السلسلة ديال الهواتف سلسلة اف هو انها كتغوبوزيشوني لا مارك ولا العلامة التجارية اوبو في اون بوزيشن ديال بورتري ماستر على خلاف ما عهدناه عليها كخبير سيلفي. فهاد الهاتف اليوم غادي يكون فيه كاميرا خلفية ب 48 ميجا بيكسل وواحد لو ديزاين دو ديغرادي دو كولور اللي غادي يجي في جوج ديال الالوان رئيسية بالاسود اللي كي يستوحي الشكل ديالو من البرق وبالاخضر اللي هو جرين اورورا اللي كيستوحي اللون ديالو من الظاهره الطبيعيه ديال لوغور بوريال. ايضا حنا غادي كنوجدوا واحد ليديسيون سبيسيال على قبل لو كوبراندين مع لي ستوديو مارفل واللي غادي تكون على قبل الفيلم الاكثر انتظارا سنه 2019 اللي هو الافنجرز اند جيم واللي غادي يتم الاطلاق ديالو قريبا ان شاء الله. ولكن قبل ذلك الاوبو اف 11 برو غادي يكون متواجد بالاسواق ابتداء من 18 ابريل 2019 عند جميع محلات اوبو وعند الشركاء ديالنا والباعه اللي المعتمدين ديال اوبو. الثمن ديال هذا الهاتف واللي هو الشيء المميز ديالو هو غادي يكون بثمن 3999 درهم فقط. Donc bonjour tout le monde, مرحبا بكم معنا aujourd'hui في le lancement ديال le nouveau produit le F11 Pro. Donc comme vous avez vu avec nous côté produit, donc c'est un smartphone qui est vraiment très innovant. Donc il répond également les besoins de la clientèle ديالنا au Maroc. Donc que ça soit au niveau du design, de la caméra et bien de l'expérience utilisateur. Donc il est venu avec une double caméra arrière de 48 mégapixels, donc bien sûr avec d'autres caractéristiques et améliorations, que ce soit le software ou bien le hardware, avec un design ou bien un full screen avec une vue vraiment panoramique des 5 pouces. Aussi on a pu améliorer côté stockage, côté batterie, avec vraiment plein d'autres logiciels qui sont vraiment très innovants, et tout cela avec un prix qui est de 3999 seulement. Donc là, je vous invite tous à ne comme tout pour le produit Diana ou Jerbo surtout parce que vraiment vous allez être très très satisfait. احنا اليوم في لونسمون ديال الاف 11 ديال اوبو. صراحه جيو لا شانس انني نجربو اون افون بروميير. صراحه ستان فري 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 بيجو, كلشي فيه واعر, سورتو احنا جينيراسيون ديال السيلفي, دونك السيلفي فيه خطير خطير خطير, واعر بزاف. واهم حاجه فيه هي انه كي ياخذ تصاور حتى في الفابل لوميير, وهذا هو لافونتاج الكبير ديالو, لان كنعانيو بصراحه مع التليفونات اننا نصوروا بهم في الفابل لوميير. وبصراحه الاف 11 يعني حلينا هذا المشكل. برافو بوغوبو, وصافي بليزير انني نحضر معكم في اللونسمون ديال الاف 11. شكرا بزاف. ما تنساوش تزورونا على الصفحة الرسمية ديال لالا مولاتي وتضغطوا على سبسكرايب باش توصلوا بكل جديد.